الناس دي ما بتقولش اي كلام، ما بتصرحش. ده انا بنقول لكم اللي بيتقال علينا ايه واحنا نايمين في الميه. انتوا عارفين اللي نام في الميه تخبط عليه ما يسمعش ابدا وخلاص، يصحى من النوم عشان ينام تاني. اصحى عشان تنام، اصحوا عشان تناموا، بدل ما تفضلوا نايمين على طول. ما ينفعش تفضل نايم على طول، ولا ينفع تفضل صاحي على طول. لازم تصحى عشان تنام. انما احنا نام نام يا نونا نام وانا اجيب لك جوزين حمام. ايه رايكم؟ مش برضو كانوا بيقولوا له نام يا نونا نام واجيب لك جوزين حمام؟ اشمعنى حمام يعني؟ عشان يرفع الفسفور؟ احنا ده اللي احنا فالحين فيه؟ لا، ما ينفعش هذا الكلام. لازم نشغل الجمجمه، لازم نشغل عقلنا، ما نقعدش على كده. الفلاح اللي بيدور على رزقه لازم يصحى عشان ينام. ماشي؟